بفضل الجمارك تاعنا، وايضا بفضل مؤسسات الجيش، الجيش الشعبي الوطني. الحدود نتاعنا اليوم مأمنه، واللي من هذا المنبر ايضا نحييهم على العمل اللي راهم يقوموا به من اجل حماية حدودنا، وايضا هذه المرافقة اللي رافق فيها الحراك ورافق فيها هذه الثورة الشعبية.